يقول اللي جرى له من خوية سواليف تبين خير صار. أنا بعطيك علم من هوية على مر السنين اللي تكارب لتتعب مع رفيق هو رزي. إذا كان الرفيق بوجه شاعر يبي يتحبك في يوم شقي وترجع خايب من صاحي خايب، وخلك مع رفيق زاد ريه على حبك وهو لك زودي راي. يعيش برفقة العمر بسوية من الرضوان زايد لك مراه، ذكرت اللي يصيروا من مريه على مر السنين ومن تجارب.